تحوت أو توت إله الحكمة عند الفراعنة، يعتبر من أهم الآلهة المصرية القديمة، نظيره الأنثوي الآلهة ماعت، ولقد كان ضريحه الأساسي في أشمون، حيث كان المعبود الأساسي هناك. اعتبر قدماء المصريين أن الإله تحوت هو الذي علمهم الكتابة والحساب، وهو يصور دائما ماسكا بالقلم ولوح يكتب عليه. ليه دور أساسي في محكمة الموتى، حيث يؤتى بالميت بعد البعث لإجراء عملية وزن قلبه أمام ريشة الحق ماعت، ويقوم تحوت بتسجيل نتيجة الميزان. إذا كان قلب الميت أتقل من ريشة الحق فيكون من المخطئين العاصين، يلقى بقلبه إلى وحش مفترس تخيلي اسمه عمعموت يلتهمه، وتكون دي هي نهاية الأبدية للميت. أما إن كان القلب أخف من ريشة الحق ماعت، معنى ده إن الميت كان صالح في الدنيا، فهيدخل الجنة ويعيش فيها مع زوجته وأحبابه بعد أن يستقبله أوزوريس. في وقت لاحق أعاد اليونانيون تسميته بهرمس، ولقد رآه اليونانيون كمبعوث الآلهة تماما كهرمس، كما أن العرب أعادوا تسميته بأشمونين، ولقب باسم المعظم 3 مرات، ليه أضرحة في أماكن كتير، منها على سبيل المثال أبيدوس. يعرض كتاب The Gods of the Egyptians أقوالا بأن تحوت ولد من جمجمة ست، كما يعرض أقوالا أخرى بأنه ولد من قلب رع، ولقد كان يعتبر قلب رع ولسانه، بالإضافة لنقله لإرادة رع للبشر. في علم الأساطير المصري لعب تحوت العديد من الأدوار الحيوية والبارزة، فبالإضافة لكونه أحد الإلهين الأخرى كانت ماعت الذي وقف إلى جانب مركب رع، فلقد كان إلها للسحر والكتابة والأدب والعلم، كما أنه اشترك في حساب الموتى، وكان يمتلك قدرات سحرية فائقة، حتى أن المصريين قد اعتقدوا في كتاب تحوت، والذي يحول قارئه إلى أعظم ساحر متمكن في العالم. ما هي أسطورة تحوت؟ يحتل تحوت مركزا هاما في الديانة المصرية القديمة، فيربط به دور الوسيط بين آلهة الخير والشر. وتقص أسطورته بأنه عاصر 3 صراعات بين الخير والشر، ال3 صراعات متماثلة من حيث المبدأ مع تغير في المتصارعين بحسب زمن كل أسطورة. في المعركة الأولى كان صراع بين الإله را وأبيب، والثانية بين هيرو بيخوتت وست، والصراع الثالث بين حورس ابن أوزوريس وست. وفي كل من تلك الصراعات كان الإله الأول يمثل النظام في الكون، والمصارع الثاني يمثل القوى العشوائية وضياع النظام. وكان عندما يصاب أحد المتصارعين بإصابة خطيرة، عندئذ يقوم تحوت بمعالجته ليستطيع العودة إلى المعركة، هذا بحيث ألا يغلب أحدهما على الآخر. نعرف أيضا عن دور تحوت في أسطورة إيزيس وأوزوريس، فبعد أن قامت إيزيس بجمع أشلاء أوزوريس من أنحاء مصر تحت فعل ست، أصر تحوت لها بكلمات لتستطيع بعثه من جديد، وأن تنجب منه بعد مماته ابنهما حورس. ثم قامت معركة بين حورس المنتقم لأبيه وست، وفقد حينها حورس في ذلك الصراع عينه اليسرى، ولكن استشارة تحوت أعطته الحكمة والمعرفة لمعالجتها واسترجاعها، فكان تحوت هو الإله الذي ينطق بإرادة رع. وفي البدء كان رع وتحوت وماعت، حيث كانت ماعت ممثلة النظام في الكون وتمثل الحق والعدل، وكانت تحوت بتنفيذ إرادة رع، وتنسب الأسطورة له جعل السنة 365 يوم. وطبقا للأسطورة استطاع أن يزيد السنة من 360 يوم إلى 365 يوم عن طريق رهان ما مع القمر. ارتبطت معرفة المصريين للتقويم وأيام السنة والشهور بالإله تحوت،
حتى أن البعض يطلق على التقويم المصري اسم التقويم التوتي، كما أن أول شهور السنة المصرية هو شهر توت. جحوتي، تحوت، توت هي أسماء لرب الحكمة والحسابات والفلك عند قدماء المصريين. وكان لتحوت عدة وظائف هامة في الديانة المصرية القديمة، فكان أولا الوسيط في الصراع بين قوى الخير وقوى الشر، وكان عليه ألا يغلب أحدهما على الآخر. وفي العالم الآخر دوات يظهر في هيئة أبو منجل، إله الميزان الذي يسجل نتيجة وزن قلب الميت بالميزان بالنسبة لوزن الريشة، ممثلة لتعاليم معت الحق والعدل والنظام الكوني. كان المصريون القدماء يعتقدون أن تحوت إله خلق نفسه بنفسه، فكان يمثل القانون الإلهي والأخلاق، وكان عليه مراعاة تحقيق معت. وفي نفس الوقت كان هو صاحب الحسابات لتكوين السماء والنجوم والأرض وما فيهم. وكانت الإلهة معت هي المحافظة على النظام الكوني، وينسب إليه تحريك الأجرام السماوية من دون كلماته، فكانت قدرته بلا حدود في العالم السفلي وتضارع قدرة را وأوزوريس. أرجع إليه قدماء المصريين بأنه صاحب كل العلوم والأعمال والديانة والفلسفة والسحر، واعتبروا الإغريق مخترع علم الفلك ومخترع الأعداد والتنجيم والرياضيات وقياس الأرض والطب وعلم الزراعة والطقوس الدينية والكتابة. في الصف العلوي يمثل الميت أمام محكمة مكونة من 42 قاضي للاعتراف بما كان يفعله في حياته. في مقدمتهم را حور أختي، ونرى إلى اليمين أسفل منهم أوزوريس جالسا على العرش، وخلفه تقف أختاه إيزيس ونفتيس، وأمامه الأبناء الأربعة لحورس واقفون على زهرة البردي، وقد قاموا بالمحافظة على جثة الميت في القبر. يأتي حورس بالميت لابسا ثوبا جميلا ليمثل أمام أوزوريس، ويدخل بعد ذلك الجنة. إلى اليسار نرى أنوبيس يصاحب الميت لإجراء عملية وزن قلبه، وفي الوسط منظر عملية وزن قلب الميت. أنوبيس يزن قلب الميت ويقارنه بريشة الحق معت، بينما يقف الوحش الخرافي عمعموت منتظرا التهام القلب إذا كان الميت خطاء عاصيا. ويقوم تحوت إله الكتابة بتسجيل نتيجة الميزان بالقلم في سجله. وهذه اللوحة بالمتحف البريطاني. من الأجزاء الأساسية في كتاب الموتى دعاء يدافع به الميت عن نفسه، ويسمى الاعتراف بالنفي. يقول فيه: السلام عليك أيها الإله الأعظم إله الحق، لقد جئتك يا إلهي خاضعا لأشهد جلالك. جئتك يا إلهي متحليا بالحق، متخليا عن الباطل، فلم أظلم أحد ولم أسلك سبيل الضالين. لم أحنس في يمين، ولم تضلني الشهوة فتمتد عيني لزوجة أحد من رحمي، ولم تمتد يدي لما لغيري. لم أكن كذبا ولم أكن لك عصيا، ولم أسعى في الإيقاع بعبد عند سيده. إني يا إلهي لم أوجع ولم أبكي أحد، وما قتلت وما غدرت، بل وما كنت محرضا على قتل. إني لم أسرق من المعابد خبزها، ولم أرتكب الفحشاء، ولم أدنس شيئا مقدسا، ولم أغتصب مالا حراما، ولم أنتهك حرمة الأموات. إني لم أبع قمحا بثمن فاحش، ولم أغش الكيل. أنا طاهر، أنا طاهر، أنا طاهر، ما دمت بريئا من الإثم، فاجعلني يا إلهي من الفائزين. لم أحرم الماشية من عشبها، لم أصنع الفخاخ لعصافير الإله، لم أصطاد السمك من بحيراتهم، لم أمنع المياه في موسمها، لم أقم سدا أو عائقا أمام الماء الجاري، لم أطفئ نارا متأججة مشتعلة.
ثم ننتقل للوحة الزمردية. ذكر في الكتاب أن المؤلف هو هيرمس مثلث العظمة، وهو أسطورة هيلينية تدمج بين هيرمس إله الإغريق وتحت إله الفراعنة. وبالرغم من ادعاء قدمه، هناك اقتناع بأنه عمل عربي كتب ما بين القرنين السادس والثامن بمسمى كتاب سر الخليقة وصنعة الطبيعة، والذي ينسب إلى باليناس الحكيم، والمعروف بأبولينوس من تيانا، الذي ادعى أنه وجد اللوحة بيد رجل كبير السن جالس على عرش ذهبي في مخبأ تحت تمثال هرمس، وبأن نصه كتب في ساحق الزمان. وبعد باليناس وجدت نسخة من اللوحة في كتاب لجابر بن حيان، ثم ترجمه هوغو فان سانتالا إلى اليونانية في القرن الثاني عشر، وظهرت طبعة أخرى في كتاب سر الأسرار في القرن الثالث عشر. ما هو نص اللوحة؟ هذا هو نص اللوحة كما يرد في المصدر الأقدم، وهو كتاب سر الخليقة المنسوب إلى بلينوس أو بليناس. حق لا شك فيه صحيح أن الأعلى من الأسفل والأسفل من الأعلى، عمل العجائب من واحد، كما كانت الأشياء كلها من واحد بتدبير واحد. أبوه الشمس، أمه القمر، حملته الريح في بطنها، غزته الأرض. أبو الطلسمات، خازن العجائب، كامل القوى، نار صارت أرضا، أعزل الأرض من النار، اللطيف أكرم من الغيظ، برفق وحكمة، يصعد من الأرض إلى السماء وينزل إلى الأرض من السماء، وفيه قوة الأعلى والأسفل، لأن معه نور الأنوار، فلذلك تهرب منه الظلمة. قوي القوى، يغلب كل شيء لطيف، يدخل في كل شيء غليظ. على تكوين العالم الأكبر تكون العمل، فهذا فخري، ولذلك سميت هرمس المثلث بالحكمة. شمس العالم الخفي ومايا سالم، إلى اللقاء، باي باي.